سعدت الأميرة كثيرا بالسلطة الجديدة التي منحها إياها والدها، ولكنه أيضا أعطاها بعض القوانين والتي تنص على ألا تقترب مطلقا من عالم البشر، فعالم البحار يختلف كليا عن عالم البشر، كما أنه من الممنوع على الإطلاق اقتراب كل منهما من عالم الآخر. حذرها والدها تحذيرا شديدا من عالم البشر والاقتراب منه بأي صورة من الصور وأي شكل من الأشكال. في هذه اللحظة تذمرت الأميرة الصغيرة إيفا، فقد كانت ترغب بشدة في الذهاب مع أختها لسطح البحر، ولكن والدها لم يأذن لها طبقا للقواعد والقوانين الخاصة بهم،